السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم Let's Practice Physics في الدرس الثاني من سلسلة دروس الفيزياء والكيمياء للسنة الأولى إعدادي مسلك دولي. قبل ما نبداو غادي نطلب منكم ديروا ابوني للقناة وتفعلوا الجرس وديروا جيم لهذا الفيديو هذا كتشجيع بسيط ليا، وفي نفس الوقت غنطلب منكم تابعوا وسائل التواصل الاجتماعي حيت فيها غادي كنحط التمارين، كنحط الملخصات، يعني تابوناو حتى في الانستغرام. واللي مازال ما تفرجش في الفيديو الاول ديالو دون نوتر انفيرونمون سيروا تفرجوا ليه باش حتى هو تفهموه وتمشيو معايا دقه دقه في الشرح ديالي في الطريقه ديالي. صافي نبداو على بركه الله. الدرس ديالنا اليوم هو الحالات الفيزيائيه ديال الماده لي زيتا فيزيك دو لا ماتيير. فالدرس غادي نتعرفوا على الماده وحالاتها وخصائص كل حاله ومميزاتها. اذا اول حاجه غنبداو بها هي تعريف بسيط للماده. لا ماتيير désigne l'ensemble des composants et objets naturels ou synthétiques qui composent notre environnement. يعني المادة هي مجموع المكونات أو الأشياء سواء كانت طبيعية ناتوريل أو مصنعة سانتيتيك التي تشكل البيئة ديالنا. مثلا الجسم ديال الإنسان راه عبارة عن مادة، النباتات عبارة عن مادة، الماء، التربة، الأكل، الملابس، الخشب، هادو كاملين راهم مواد. أي حاجة دايرة بينا كاينة في المحيط ديالنا راها عبارة عن مادة. La matière se présente principalement dans trois états physiques: solide, liquide ou gaz. المادة كتواجد بشكل عام في ثلاثة ديال الحالات رئيسية: الحالة الصلبة والحالة السائلة والحالة الغازية. كيف ما سبقنا وشفنا مع الماء راه هو مادة، وشفنا بلي التواجد ديالو في الطبيعة ممكن يكون على ثلاثة ديال الحالات: الحالة الصلبة والسائلة والغازية. إذن الدرس ديالنا غادي نحاولوا نبينوا كل حالة على حدة ونعطيو خصائص ومميزات كل وحدة من خلال شرح بسيط. غير تبعوا معايا وراكم غادي تفهموا. أول حالة غادي نبداو بها هي الحالة الصلبة، l'état solide. Il existe deux types de solides dans la nature: solide compas et solide divisé. اللي نفهموه من هذه الجملة هو أن كاين نوعين من الجسم الصلب في الطبيعة: الجسم الصلب المتراص اللي هو solide compas والجسم الصلب المقسم اللي هو solide divisé. شنو الفرق بيناتهم؟ شنو مميزات كل واحد فيهم؟ هادشي اللي غادي نشوفو دابا. أولا لي solide compas، أي الأجسام الصلبة المتراصة أو المضغوطة أو المدمجة. كاع هاد المصطلحات كيعبروا على نفس المفهوم. يعني إلا سمعتو مثلا من الأستاذ ديالكم ولا مثلا في شي كتاب ولا في شي تمرين ولا هاد المصطلحات هادو ديالنا بالعربية راه ما عندكملاش تلفوا، راهم نيت اللي كيعبروا على لي solide compas. Les solides qu'on peut saisir entièrement dans la masse sont appelés solides compas. الأجسام الصلبة اللي ممكن نشدوها كاملة بيدينا هي أجسام صلبة متراصة، بمعنى ما كاينش شي أجزاء كنفقدوهم من كنمسكو داك الجسم بيدينا. كمثال مثلا نحطو بعض الصور، مثلا هاد الحجرة هادي اللي في اليد هانتوما، غير من خلال الصورة غادي نفهم أنا هاد الحجرة هادي قادرة نشدها بيدي بلا ما نفقد شي جزء منها. كاين مثلا الطاولة، كاين مثلا العلبة، وكاين مكعبات السكر. اللي نفهمو هو ان هذا الجسم الصلب المتراص عبارة عن قطعة واحدة سواء كانت كبيرة او لا صغيرة، يعني حاجة واحدة وشكل واحد. ما نحتاجش اجسام كبيرة باش نعبر عليها حيت هي نيت بوحدها راه كتعبر على نفسها. وباش نزيدو نفهمو اكثر غادي نديرو واحد ليكسبيريونس او تجربة بسيطة. غادي نجيب ثلاثة ديال الاواني مختلفة في الشكل ديالها. مثلا في الدار نجيب قراز، لافة وكاس. هانتوما غادي نجيب قطعة او قطعتين من السكر مكعبات، تفهمنا؟ وغادي نديرو في داك الاواني كيف ما كتشوفوا في هذا الرسم التجريبي. حاولت نبسط الرسم ونرسمو يعني يكون بسيط باش تفهموه. الحاجه اللي كنلاحظوها منين كنطبقوا التجربه هي ان داك قطع السكر ما تبدل فيهم والو. انا حطيت هاد القطع ها كيف ما هكا هما بقاو هكذا، ما تبدلش حتى شي حاجه فيهم. واش دابا نتوما واش دابا تبدل الشكل ديال هاد المكعبات؟ نفس الشيء بالنسبه لكاع الاواني، ما كاين حتى شي تغيير. يعني بغض النظر على الشكل ديال الاناء، الشكل ديال هاد مكعبات السكر بقى نفسه. وهذه هي اهم فكره خاص نفهموها بخصوص لي سوليد كومبا. Le solide ne prend pas la forme de la récipient. جملة مهمة بزاف، يعني الجسم لا يأخذ شكل الإناء الذي يوضع فيه. ليش؟ Le solide compas se caractérise par une forme propre et un volume propre.
الجسم الصلب المتراص كيتميز بواحد الشكل خاص وحجم خاص، يعني خاصين به غير هو، c'est-à-dire une forme et un volume qui ne varie pas, qui restent les mêmes quel que soit le récipient qui contient le solide. يعني الشكل والجسم وشكل وحجم ما كيتبدلوش، واللي كيبقاو هما نيت كيف ما بغى يكون الاناء اللي فيه هذا الجسم الصلب. وهذه هي الفكره الاساسيه اللي لازم نعرفها بخصوص سوليد كومبا. يعني مثلا سولك انت شي واحد شنو هما مميزات سوليد كومبا، مباشره في العقل ديالك غادي يجيوك هاد ثلاثه. اولا ممكن نمسكوه بشكل كلي في الاصابع ديالنا، ثانيا عنده حجم خاص به وعنده شكل خاص به. دابا غادي ندوزو للنوع الثاني واللي هو لو سوليد ديفيزي او الجسم الصلب المقسم. Les solides qu'on peut saisir partiellement dans la masse sont appelés solides divisés. ديك الكلمه ديال partiellement راه هي اللي غادي تتحكم في المعنى بالجمله، وهي اللي غادي تبين لي الفرق ما بين solide divisé و solide compas. الجسم الصلب المقسم هو الجسم اللي ما يمكنش نشدوه بشكل كلي في يدينا، صعيب ما يمكنش. وهي الأجسام التي يمكن إمساكها جزئيا بارسيالمون في اليد، كيف ما كتشوفوا في هذه الصورة هذه اللي عندي هنا. اليد اللي فيها الرمل كنلاحظوا باللي كاينين حبيبات من الرمل كيطيحوا منها وكيخرجوا من بين ثنايا الأصابع، ماشي بحال الصورة ديال الحجرة اللي شفنا قبيله قدرنا نشدوها بشكل كلي بلا ما نفقدوا حتى شي جزء منها. بحال مثلا هاد الصورة ديال الملح كنشوفوا هاد الحبيبات الصغيره ديال الملحه راهم اجسام صلبه، ولكن ملي كتجمع واحد الكميه كبيره منهم كيرجع صعيب نتحكموا في الامساك ديالهم بين يدينا بلا ما طيح شي حاجه اولا شي اجزاء منها. نفس الشيء بالنسبه للصوره اللي فيها القهوه المطحونه. باش نزيدو نفهموا اكثر هاد الشيء هذا شنو غادي نديرو مره اخرى تجربه. هاد الدرس هذا نقدروا نقولوا باللي مليء بالتجارب، ولكن هاد التجارب هادو مفيدين بزاف، زعما كيعاونوا، هما تجارب بسيطه وفي نفس الوقت كيوصلوا لينا الفكره بشكل اسرع. غادي نديروا نفس البروتوكول التجريبي اللي درنا قبيله. ها نتوما شوفوا معايا في الصور، غادي نستعملوا نفس العده التجريبيه. حاجه وحده اللي غادي نبدلوا هي اننا غادي نديروا بلاصه السكر المكعبات غادي نديروا مسحوق السكر. غادي نديرو مسحوق السكر. هانتوما جبنا اواني مختلفه الشكل ودرنا فيها مسحوق السكر او سنيده. غادي نلاحظوا باللي الشكل ديال هذا المسحوق كيتبدل من اناء لاخر، ماشي نفس الشكل ابدا، بالعكس كيتبدل. يعني الجسم يعني ماشي بحال كيف ما شفنا في لي سوليد كومبا. هذا هو الاختلاف الثاني اللي بيناتهم. يعني الجسم الصلب المقسم ياخذ شكل الاناء الذي يوضع فيه، وهذا الباراغراف غادي يزيد توضح لنا الامر. Un solide divisé est constitué d'un ensemble de solides de petite taille. الجسم الصلب المقسم كيتكون من مجموعة من الأجسام الصلبة صغيرة الحجم. بحالاش؟ بحال مثلا حبة ديال الملح، بحال مثلا حبة ديال الأرز. تفهمنا؟ يعني سي سوليد دو بوتي تاي اون اون فورم بروبر. عند هاد الأجسام الصغيرة راه عندها واحد الشكل خاص بها، راه هي براسها عبارة عن أجسام صلبة متراصة غير هي صغيرة. شتي حبة وحدة ديال الرز، حبة وحدة راها جسم صلب متراص، حبة وحدة واخا. ولكن هانتوما داك الحبة راه عندها واحد الحجم خاص بها، واحد الشكل خاص بها، وممكن نشدها بوحديتها في صبعي. ولكن منين كيتجمعوا بزاف ديال الحبات راه عاد كيعطينا ما يسمى بالجسم الصلب المقسم. وهذا الجسم الصلب المقسم ما عندوش شكل محدد. il prend la forme du récipient qui le contient. فهمتوا دابا؟ هذا هو الفرق ما بين الجسم الصلب المتراص والجسم الصلب المقسم. يعني هذه الخلاصه اللي نقدروا ناخذوا من هذا الجزء هذا. الجسم الصلب المقسم عاوتاني لا يمكن امساكه بشكل كلي في اليد ويأخذ شكل الإناء الذي يوضع فيه. نعطيو بعض الأمثلة بخصوص الجسم الصلب المتراص والجسم الصلب المقسم. مثلا بالنسبة لو سوليد كومبا عندنا لا غوم، ممحات، غلاسون جليد، تلفزيون تلفازة، بالون، مورسو دو سكر، كري. هادو كاملين يعني كري مورسو دو سكر مكعب قطعة سكر، كري طباشير وبزاف. عاوتاني بالنسبه للسوليد ديفيزي عندنا فارين، طحين، سكر اون بودر مسحوق السكر، كافي قهوه مطحونه اكيد، سيل ملح، صابل، رمله، غيز،
الارز. تفهمنا؟ يعني كنظن باللي رجع باين الفرق ما بيناتهم بجوج بهم، رجع باين الفرق ما بين سوليد كومباوند سوليد ديفيزي. الا ما فهمتوش يعني شي حاجه غير رجعوا عاودوا الفيديو وركزوا فيه. انا حاولت ما امكن انني نبين لكم كل واحد بوحديته وندير المقارنه ما بيناتهم. اللي عليكم دابا هو انكم تفهموا وصافي، خصكم غير يعني تحفظوا شنو عندكم في الدرس ديالكم، وان شاء الله غادي دوزوا الفرض بخير ومزيان حيت راكم فاهمين. المشكله في الفيزيك هو ان خصك تفهم، اما الدرس ولا مثلا الكتابه وراها موجوده فين ما مشيتي، خصك تفهم، وباش تفهم خصك تخيل. ندوزو للحاله الثانيه اللي عندنا، هي الحاله السائله ليطا ليكيد. غادي نحاولوا نتعرفوا على خصائصها من خلال التجربه. حتى هي عاوتاني جبنا 3 ديال الاواني مره اخرى، واخا عمرناهم نفس الكميه د الماء، وركزوا لي على نفس الكميه، يعني انا ماشي وحده درت فيها اكثر من الاخرى، ولا درت نفس الكميه فيهم كاملين. واخا واحد من هاد الاواني هذا اللي في الوسط ما خليتوش مستقيم، ميلته درتو في واحد السطح مائل. فهمنا كيف ما كنشوفوا في الصوره. اللي غادي نلاحظوا الملاحظه الاولى اللي غادي تجي لبالي داك الساعه هي ان الماء ما عندوش واحد الشكل محدد، بالعكس الشكل ديالو كيتغير على حسب الشكل ديال الاناء. alors on dit que les liquides n'ont pas les liquides n'ont pas une de forme propre. voilà السوائل ما عندهمش واحد الشكل خاص. les liquides prennent la forme du récipient. السوائل تأخذ شكل الإناء الموضوع فيه. la surface libre d'un liquide au repos est plane et horizontale. المساحة الحرة لسائل في حالة سكون كتكون مسطحة وأفقية. ركزوا معايا في هذه الجملة هذه. أول حاجة غادي نشرح شنو هي لا surface libre. On appelle surface libre la surface du liquide qui est au contact de l'air. المساحة الحرة هي مساحة السائل اللي كتكون على اتصال بالهواء. شوفوا حتى هاد البلاصة هادي، شوفوا أنا كندوز بالعسولي هنا، هذه هي المساحة الحرة اللي كتكون مباشرة عند اتصال بالهواء. الماء هذا هو السائل اللي عندي، وهذه هي لا سيرفاس ليبر ديالو، هي اللي كتكون على اتصال مباشر مع الهواء. واخا بحال كيف ما قلت لكم هنايا، شوفوا راه واخا يكون الاناء مايل، ركزوا معايا في الصوره في الاناء الثاني، واخا يكون الاناء مائل راه كينطبق عليه نفس الامر. المهم هو انه يكون في حاله سكون وما يكونش كيتعرض لشي تذبذبات من خارجيه. مثلا انا نجي نحرك الطبله فوق داك الاناء، راه داك السائل غادي يتحرك. الحاجه المهمه عندي هنا هو انه يكون فيه سكون. يعني نجيب كاس نعمرو بالماء ونخليه هكاك، ما نقيسش فيه، واخا نكالي بشي حاجه من التحت ويرجع مايل. الا ركزت مزيان غادي نلقى بلي داك السيرفاس ليبر ديالو وداك المساحه الفوقيه كاع اللي الفوق اللي على الاتصال مباشر مع الهواء كتكون مسطحه وافقيه. وها نتوما في الشكل عندي هنايا راه كاملين تقريبا ماشيين في نفس الخط، غير هادي صغيرتو شويه، راه مسطحه وافقيه. تفهمنا؟ يعني ديما الا تحط لكم شي تمرين وقالوا لك مثلا رسم لي لا سيرفاس ليبر ديال هاد السائل هذا، ديما خصك تديرو يكون افقي. يعني هنايا هاد البلاصه هادي تكون عندي الا درتيها مع السطح تكون عندي شنو زاويه قائمه. تفهمنا؟ مسطح وافقي. شنو اخر؟ alors le liquide possède un volume propre qui ne dépend pas du récipient qui le contient. الجسم السائل عنده حجم خاص به لا يتعلق بالإناء الموضوع فيه. شوفوا مصطلح الحجم مازال جديد عليكم ومازال غادي نشرحه بتدقيق في الدرس القادم ان شاء الله. يعني ما عندكم لاش تخلعوا. حاجه وحده اللي خصكم تفهموا هو ان الجسم السائل عنده واحد الحجم خاص به. تفهمنا؟ يعني واخا الشكل كيتبدل الحجم راه ما كيتبدلش. اخر ملاحظه عندنا هي il ne peut pas être saisi dans les doigts. ما يمكنش نمسكو بالاصابع ديالنا، هذه حاجه باينه. يعني مثلا تجي تجيبوا غير الغا، واش ممكن تشدوه بيديكم؟ لا. مزيان. كنظن بلي هادو هما اهم المميزات ديال الجسم السائل. حاولت نخيطهم ونحطهم هنايا ونشرحهم. وكيف كنقول لكم ديما الا كان شي سؤال ولا رجعوا حطوه ليا في لي كومونتير، ما كاينش مشكل. بقات لينا الحاله الاخيره واللي هي الحاله الغازيه. ضروري حتى هي ما نعرفوا عليها بعض المعلومات باش نوضحوا الامور. alors une substance gazeuse ne possède ni volume propre ni forme propre. الغاز ما عنده لا شكل خاص ولا حجم خاص.
ما يمكنش شي غاز يكون في واحد الشكل معين مثلا في الطبيعه ونشوفوا انا بالعين المجرده، هذه ما كايناش. تفهمنا؟ الغازات غير مرئيه وغير ملموسه، اذا ما يمكنش نعتبروا ان ليها واحد الشكل خاص نعبروا عليه مثلا حنايا بعينينا عادي نشوفوه. Un gaz prend la forme du récipient qui le contient et occupe tout l'espace disponible. نفس الشيء هنايا غنقولوا باللي الغاز كياخذ شكل الاناء الذي يوجد فيه ويشغل جميع المساحه الممكنه واللي موجوده. فهمنا؟ دابا باش غادي نزيدو نفهمو اكثر خصنا عندنا واحد المعلومات ضروري يكونوا عندنا بخصوص الغاز، وداكشي علاش حنا غادي نديرو واحد التجربه باش نعرفوا هاد الخاصيات هادو. الوغ في التجربه هادي جبنا 3 ديال الحقن، ها نتوما 3 سيرانغ، سديناهم بدي بوشون باش نمنعوا دخول او خروج الهواء منهم، يعني داك الهواء اللي لداخل هو اللي غادي نخدموا به. شوفوا معايا الحقنه الاولى، ركزوا معايا غير في الحقنه الاولى دابا. هاد الحقنه هادي سديناها وصافي خليناها، ياك ما درنا لا حتى شي حاجه اخرى. باش نقرب لكم الفكره اكثر، تخيلوا معايا انكم جبتوا حقنه هي في يديكم وسديتوا الفم ديالها بشي بوشون ولا سديتوه مزيان وحطيتوه، ما درتوا ليها حتى حاجه، ما ضغطتوا على المكبس، ما خرجتوه، خليتوه كيف ما هو في ديك الحاله الاولى ديالو. حاجه وحده اللي غادي ديروا هي انكم غادي تلاحظوا مستوى الهواء فين واصل، كيف ما كتشوفوا في هذه الصوره هذه، هذه البلاصه هذه هو الفوليوم دو لاغ في السرنغ الاولى. فهمنا؟ شوفوا هاد الحقنه كتلعب واحد الدور مهم في التجربه. الاهميه ديالها كتمثل في انها كتسمح لينا نديروا مقارنه بين الحقنه في الحاله العاديه وبين الحقنه منين كنطبقوا عليها بعض التغييرات، وهادشي هذا هو اللي غادي نشوفوه دابا. في الحقنه الثانيه هذه قمنا بالضغط على المكبس، شوفوا هاد السهم الاحمر اللي هنا كيدل على انني كندفع المكبس لذاك الاتجاه في داخل الحقنه. الملاحظه اللي كنشوف هي ان مستوى الهواء نقص مقارنه بالحقنه الاولى. شوفوا لاغ كيفاش هنايا صغير مقارنه مع هذه، يعني الحجم ديال الهواء داخل الحقنه تناقص، وهذا ما يسمى بلا كومبريسيبيليتي دان غاز او انضغاطيه الغاز. Le volume d'un gaz peut être diminué, un gaz est compressible. منين الحجم ديال الغاز كيتناقص الحجم كيكون compressible، قابل للانضغاط، يعني وحده من اهم compressible مضغوط، وحده من اهم الخصائص اللي خصنا نعرفوا على الغاز هي انه قابل للانضغاط. في الحقنه الثالثه هذه هنايا قمنا بجر المكبس، جريته على برا، خرجناه على برا كيف كيوضح السهم الاخضر اللي هنا. الحاجه اللي كنلاحظوها هي ان مستوى الهواء شنو كيتزاد مقارنه بالحقنه الاولى. ديما كنديروا المقارنه بالحقنه الاولى، الحجم الهواء حتى هو تزاد، وهذا ما يسمى بالاكسبانسيون دان غاز او توسع الغاز. لو فوليوم دان غاز peut être augmenté، حجم الغاز ممكن ان يكبر، هو توسع وكبر. ان غاز اي اكسبانسيبل، الغاز هنا كيتمدد، يعني خاصيه ثانيه خصنا نعرفوها على الغاز هي انه قابل للتمدد او للامتداد، مهم التمدد. تفهمنا؟ يعني هنايا كاينين جوج ديال الخاصيات ضروريين اللي هما الانضغاطيه ديال الغاز والتمدد ديال الغاز، مهمين بزاف خصكم تعرفوهم. شوفوا انا حاولت ما امكن انني نرسم التجربه يعني ببساطه باش تفهموها ونوصل لكم. غير شوفوا ركزوا معايا في واحد النقطه اساسيه ومهمه، راه الكميه ديال الغاز ما كيتبدل فيها حتى حاجه، راه اصلا السرنغ راه مسدوده، انا راني سديتها بالبوشون باش يمنع اصلا دخول او لا خروج شي حاجه، يعني راه داكشي اللي لداخل راه هو اللي كيبقى لداخل، ما غاديش يتبدل. شنو اللي كيتبدل؟ اللي كيتبدل هو الحجم ديال الغاز، المساحه فين كيتحرك، المساحه في الحقنه فين كيتحرك. مثلا هنا منين كيصغر الحجم شنو كيوقع؟ داك الجزيئات اللي لداخل ديال الغاز كيرجعوا مداحسين وملاصقين، تخيلوهم بحال هكا، بحال ملي كنضغطوا كيبداو يداحسوا ويتلاصقوا، ومنين كنجبدوه والحجم كيكبر،
داك الجزيئات كيتوسعوا وكياخذوا راحتهم. تفهمنا؟ وهذه هي الفكره اللي كاينه هنايا زعما. كنظن باللي هاد التجربه هذه ديال الحقنه راكم غادي تكونوا درتوها في المدرسه أو في القسم، يعني كنتمنى تكونوا فهمتوها. وكما يجب يعني ما كنظنش بلي غيبقى مشكل منين غادي تفرجوا الفيديو، كنظن بليكم غادي تفهموا. وزيد عليها منين غادي تخدموا التمارين ديما هما اللي كيعاونوا كيعاونوا باش نتا تضبط الدرس. حيت راه باش تفرج في الدرس بوحدو وتقول صافي انا فهمت، راه كون اكيد بلي ما غاديش تلقى التجربه اللي النتيجه اللي انت بغيتي. تخدم الدرس وتخدم معاه التمارين وصافي. هنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال الدرس ديالنا. الا ما فهمتوش شي حاجه عاودوا الفيديو، حيت راني كنحاول ما امكن نبسط لواحد الدرجه كبيره، يعني نشرح حتى الحاجه البسيطه كنحاول نشرحها. الا كان شي سؤال خليوه لي في لي كومونتير ولا خليوه لي في الانستغرام، ما عنديش مشكل، غادي نجاوب ان شاء الله على اي حاجه لقيتو. التمارين والتلخيص ديال هذا الدرس غادي تلقاوهم في الانستغرام. ديروا جيم وتشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد ديالي والدرس. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله ديال لا ماس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.